اوكي، ويلكم فيديو جديد عن عن شرح. اوكي، ويلكم شرح جديد عن لعبة ماينكرافت. اقول لكم بقى اللي انا قلت عن لعبة ماينكرافت للناس اللي مش عارفة. بص بقى، انا قلت عن لعبة ماينكرافت لاني جايب لكم مود اسطوري. يعني انتوا كده عرفتوا من عنوان الفيديو. ماشي، المود هو ايه عرفتوا بقى، فانا مش هقولكم. الناس اللي مش عارفه اقول لكم، كنت هقول لكم كده. المود هو دروع للكلاب، للذئاب اللي في ماينكرافت. ماشي، فالمود ده الرابط بتاعه تحت في الديسكريبشن من ميديا فاير. فاوريكم بقى ازاي نركبه. تخش على جوجل كروم او هتخش على الرابط. ماشي، هتحط اهو الرابط. ماشي، هتنزله. ماشي، استنى انزل اهو. ماشي، هو ده. هتعمل له اكستراكت كومبريس، هي يعني اكستراكت. اوكي، دلوقتي اعمل له استخراج، تعمل له كومبريس. ماشي، هتخش عليه او اكستراكت، يعني مش هقول تاني. هتدوس فوق على كده، على اول واحده فوق. هتختار اول واحده دي كده، تختار ماينكرافت. ماشي، اخشها ثانيه واحده وارجع له. اوكي، ادينا اهو بقى اخشها عشان تشوفوها معايا، عشان ما تقولوش ده كداب ومش كداب. انا طبعا محمله. ماشي، فعادي. بص، هيخش وهينزل معايا import started. ماشي، import started اهي فوق. نزل، بيقولي ما ينفعش ينزل لان المود عندي زي ما انت شايف. نخش على كلمة بلاي. ماشي، نخش مثلا هنا في الماب دي. لا، ما كنتش اخش. طب هطلع عشان هيقعد كتير عشان اخش يعني. فوريكم. ماشي، ادي طلعت. ماشي، هتخشوا على كلمة، على القلم اللي تحت اللي هنا ده. مش هتخشوا عليه، هتدوسوا عليه. ماشي، هيدخلكوا فين؟ هيدخلكوا هنا. ثانية واحدة، دخلني يا ابني. وطبعا لو عاوزين شرح ازاي ننزل ماينكرافت الجوال، ماشي، اي بقى اصدار انت عاوزه اكتبهولي في التعليقات وانا اجيبهولك. ماشي، بعد كده انت بتكون هنا شايف كلمة بيفور باكس دي، هتخش عليها، دوس على ماي باكس. هتلاقيه اهو. طبعا انا عندي 2. ماشي، فهو ده هتلاقيه. هتركبه، تدوس فوق، بيقولك لازم تكون قافل الهش، مش عارف ايه وايه وايه وايه. ماشي، خش على الريسورس باكس. هتدوس على دي صح لو عاوز صحابك يشوفوا نفس المود معاك. حطيتوا لايك، اشتركتوا، ها، خليك فاكرين. ماشي، هتعملوها كده، تعملوا لها اكتيفيت كده، تدوس على جيم لو عاوز. ماشي، بعد كده تنزل هنا كده. لو انت مش مفعل دول فعلهم، توافق، هيعمل لك كوبي العالم. هتخش على عالم تاني عند علامة القلم. ما تخافش، الداتا مش هتتشال، المود مش هيتشال. وهتنزل عند كلمة جيم هتنزل كده، وهنا بتفعلهم كلهم. لو عاوز تفعل اللي تحت خالص دي فعلها، لو مش عاوز ما تفعلهاش. المهم ان انت تفعل ال3 دول. بيقولك اول واحدة فوق دي بيقولك ان ده فهمته منها كلمة كريتور فيتورز، اللي انت تصنع المودات، الحاجات الموجودة في المود. والتانية مش عارف تصنع ايه وايه وايه. والتالتة دي بتوريك الحاجات اللي انت محتاجها. وتقريبا في النص بيقولي بيقولي
تقريبا بيصنع لي الحاجة، مثلا يشوف مثلا يلا بصوا. طبعا انا كنت بعمل هنا خدمة تيك توك، ماشي، اللي عارفها يكتبها لي في التعليقات، ماشي. نبقى بقى سلاش، نكتب سلاش، كتبت سلاش، ايوه، جيم مود كرييتيف نوت، ايوه كده. تخش على الشنطة، نكتب ارمور، ايه ده، تكتب وولف، ايه ده، فين لا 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 لا، المود متركب صح. المود بيقول لازم اكون قافل جيش. طب استنى كده، ايه ده، ايه ده اتشال. طب اطلع اركبه. اول شيء انا بخش بخش، ماشي. شباب النهاردة يا شباب في مقطع الساعة 7-8 بالليل كده، ماشي. مقطع هيكون اجوردز مع انس او ريليف، ماشي. هيكون مقطع اجوردز تحدي كده اسطوري بقى. انا هقوله لكم عشان ايه تكونوا متحمسين كده. لو الفيديو ده وصل 5 لايك، او المهم يوصل لعدد كبير، لو سمحت المود تركب. انا بقول لك ايه، انا سرقوا بالعافيه من الاجنبي، جايبه بالعافيه، صنعته بالعافيه ده يا شباب. ده ايه ده يا ابني، يا ايوه كده اهو متركب. ريسورس بيهيفور، ده ممكن ده يكون محتاج جيف سلاش جيف مثلا ات اس او ات بي مثلا، عشان الناس اللي بتحب تكتب ات بي. نكتب وولف، طب نكتب ار. استنوا كده، هو انا لو جبت وولف، عشان انا المود الصراحه مجربتوش يعني، مش هكدب عليكم. جبت ارمور بتاعت الحصان دايمون، وجبت ارمور عاديه، جبت ارمور عاديه كده. والراجل اللي تحت ده يا عمو اللي تحت، اللي بعد انا جبون. نجرب كده. واو، هو بيكون بيضرب شباب. لو اكله ده بس ممكن اقدر تاكل انت، ايوه كده. اوه استنى، واو ممكن اركب الكلب على هيلسو. امشي بيه ده، انا همشي بيه ازاي؟ ممكن اغير ست، ممكن لما اجي اشفت اقعده، لما اجي اقوم كده اركب عليه. والله موت اسطوري، انا مجربتوش اقسم بالله، والله ما جربته. شباب انا عندي مود تاني، بس انا بقى اللي لبسه الدروع، ماشي. تركب الاتنين مع بعض، تلبس انت الدروع وتركب عليه وتحارب. بس ازاي بقى امشي عليه يا شباب؟ انا معرفش. استنوا بالعظم صح؟ استنى كده، تروح خدها، مش بياخدها، ونمشيه بايه ده. طب تعالى ورايا كده، استنى بالسنارة والجزرة. استنى نجرب بالسنارة والجزرة. تقدر تركب؟ ممكن. طب يمشي تمام. بصادل، والله نسيت الناس اللي قالت كده. لقيت حاجة
مش محتاجة. ايه ده منظر بس. منظر. وي ده حصان. ووهو. واو على الجمب. ممكن والله تحارب بيه وتلبس كده. وي وي وي. حلو يا شباب الموت. حلو. لا لازم تنزلوه لازم. شفت الشرح كله. يا رب يكون عجبكم. يا رب يكون تابعتوه من اول لاخره الفيديو وبس. سلام. عجبكم صح؟ بصوا المود والله اسطوري. سلام.